السلام عليكم، bonjour bonjour les amis. اليوم رانا مركز افطار ناس الخير. منيو تاعنا toujours خفيف ظريف. اليوم عندنا حميس، salade algérienne، جبانه، شرب الله الله، نجيبها اقعد دوز عينيها حمر دم. شفتك شنو شفتك اللي تهضر معنا. هذا المنيو تاعنا نهار اليوم ان شاء الله. طفي طفي وسربي على روحك تاج، سربي طفي على روحك سربي. ربي يقدرنا ان شاء الله. وراه رضا. هيا خوتي طلعونا ال live، بارطاجينا ال maximum. اليوم هذا هو الفطور تاعنا ان شاء الله، خفيف ظريف. دالاس بالاس، ربي يحفظك حبيبي les hommes. ام امير يعطيكم الصحة، ربي يحفظكم خوتي. الله يبارك. salade algérienne سهلة، درت فيها انا الفرماج اليوم، بصلة، بطاطا طايبة، زرودية. صلاة الله يبارك، ريحتها معطرة. دوك ندزالك اختي la sauce تاع ال roulé، دوك ندزالك اختي. واش راك تاكل تا؟ ها هما كاين رمضان. ها واش راك تاكل؟ مليحة. فيها الماء سيمو، فيها الماء. ربي يهنيها ان شاء الله، ربي يبقى عليكم الستر ان شاء الله. هذو الميني تاعنا خاوتي، طلعونا live، بارطاجينا ال maximum. سلطة روعة ما شاء الله خاوتي. salade algérienne فيها ال thon، فيها كلش، فيها ال maïs. قولها تركح شوية. والله تركح شوية. ربي يحفظكم خاوتي، ربي يهني خونا تاج العريس بالبركة عليه ان شاء الله. خونا تاج ان شاء الله في عرسك لك تاخذ مري salade algérienne ان شاء الله. مازال ما قلناش تاع سعيدة الحظ، سعيدة الحظ والله كيفاه. اليوم كل عجبتهم salade algérienne واعرة. خوتي هذا مركز افطار، هذا راهو مركز افطار، اللي يجي اهلا وسهلا به. ربي يحفظكم.